بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا الحصة ديال اليوم إن شاء الله غادي نخصوها التمارين الخاصة بلا جينيتيك هيومان، وهو اللي كيخص لنا هذا الدرس كيخص شعبتي سيونس مات سيونس دو لا في دو لا تير. دونك في الفيديو اللي قبل من هذا تكلمنا على هذا الملخص وشرحناه مزيان، اللي تيساعدني كيفاش نتعامل مع لاخبار جينيالوجيك، كيفاش نستخرج منها المعطيات ديالي، كيفاش نستخرج منها لو مود دو ترانسميسيون دو كاركتير ايتيديي. ما معنى لو مود دو ترانسميسيون؟ واش لي دومينون، واش لي ريسيسيف، واش لي او سكس ولا نون لي او سكس. داكور متفقين؟ اليوم غادي نخدمو تمارين. داكور اليوم غادي نخصوهم فقط في حالة ما كان لاليل إلي بورتي باغ لي زوتوزوم. داكور دونك غادي نشوفو لاليل إلي بورتي باغ لي زوتوزوم إلي ريسيسيف، وغادي نشوفو لاليل إلا كان بورتي باغ لي زوتوزوم إي سي لي دومينون. داكور على أساس أن الفيديو إن شاء الله المقبل غادي نخصو إلا كان لاليل ريسبونسابل دو لا مالادي إي بورتي باغ لي غونوزوم، صافي دير لي كروموزوم سكسيي. إذا على بركة الله، إذا فقط أنا درت هاد لاباج الأولى غير باش نفكركم بلو ريزومي اللي درنا. يمكن لكم ترجعوا للفيديو السابق باش تضبطوا أكثر، هاد الرموز اللي كاتبين هنايا. إذا على بركة الله نبداو أول تمرين. بيان، إذا أول تمرين الله يجازيكم بخير. إذا نتوما جيسبيغ بيان تكون كتبان لكم هاد لاغبار جينيالوجيك ومختلف العناصر ديالها. إذا أول حاجة عندنا لي لونسي، الله يجازيكم بخير. لي لونسي عطاو أهمية كبيرة بزاف، ما بقاوش نمشيو نجاوب على الأسئلة، لأن بارفوا تيكون عاطيك في لينونسي اسكو سي ليو او سكس او بيان سو ني با ليو او سكس، بلا ما تبقى تقلب عليها تيكون عاطيها ليك. داكوغ فابور تيكون عاطيها لك في لينونسي، فلينونسي نقراوه مزيان. داكوغ بحال مثلا هنا فقط لينونسي كيتكلم غير على لا ميكو فيزيدوز. داكوغ دونك واحد لا مالادي الوصف ديالها غير تيوصفها ليا هنايا. داكوغ اذا بور غاني دي طون هذا غير وصف فقط لا مالادي، وبان لو جين ميتي هو لو ريسبونسابل ديالها. لو جين نورمال تعطينا اشخاص نورمال فقط، دونك لا داعي لانني ندخل في هذا لو ديتاي هذا. داكوغ اذا نشوف قالك لا فيغور ا صافي دير هاد لا فيغور هادي montre un arbre généalogique d'une famille dont certains membres sont atteints de mycoviscidose. Donc voilà, certains membres sont atteints. اش اللي كيعطيني؟ شو السؤال الاول؟ l'allèle responsable de la mycoviscidose est-il dominant ou récessif? Justifiez votre réponse. الله يرضي عليكم، هنا عندي جوج الاسئله تتسمى سؤال مركب. السؤال الاول نقول واش دومينون ولا ريسيسيف، داكوغ، والسؤال الثاني هو جو دوا جيستيفي علاش قلت دومينون او بيان ريسيسيف. متفقين؟ اذا اول حاجه كنشوفوا كيف ما قلنا الحصه اللي فات، هنا وريتكم كيفاش نعرفوا واش دومينون او بيان ريسيسيف. إلا كانوا دو بارون سان عندهم شي ولد مريض، إذا سي لالي ريسبونسابل دو لا مالادي إلي ريسيسيف. إذا أول حاجة غادي نقول داكوغ، دونك نرجع هنايا تنقول داكوغ بأن لا في، شوف غرون دو ونعطي الرقم ديالها 3، لا جينيراسيون غرون دو والرقم ديال هاد البنت 3، دونك غرون دو 3 est malade et ses parents ولا est atteinte اللي بغيتو et ses parents grand 1, grand 1, 2 sont sains. Donc l'allèle responsable de la maladie est récessif. هكا تنقول. داكوغ اولا يمكن لكم تمشيو لهذا العنصر هذا بأن l'individu grand 3 est malade ولا est atteint et ses parents grand 2 6 et grand 2 7 sont sains. Donc l'allèle responsable de la maladie est récessif. صافي انا قلت بان راه ريسيسيف كما طلبوا مني واش دومينو ريسيسيف، جاوبت بان الي ريسيسيف. دونك لاليل ريسبونسابل دو ريسيسيف كار هكا كنجاوب لاليل ريسبونسابل دو لا ميكوفيزيدوز ايتيل دومينون او ريسيسيف؟ الي ريسيسيف. جوستيفي تو ريبونس كار هاد لانديفيدو الي مالاد اي سي بارون سون سان. سالينا السؤال الثاني، l'allèle responsable de la maladie est-il porté par un autosome ou bien un gonozome? Autosome هما les chromosomes non sexuels، لي غونوزوم هما لي كروموزوم سيكسيال. داكوغ اذا خصني نعرف. اذا هنا كيفاش كنخدم هنايا؟ دائما باش نعرف واش لي او سكس او با، يعني لا لي بورتي باغ لي غونوزوم او بيان نو، تنبدا بان سيبوزيسيون. داكوغ هذا الجواب على السؤال الثاني. supposons que l'allèle elle est porté par Y اللي هو الكروموزوم سيكسيال Y، تلقى بان لا مالادي
elle atteint aussi bien les femelles que les mâles. Les femelles atteintes, mâles atteints. Donc, elle n'est pas portée par Y. La femelle a غير XX و elle est malade. Donc, il كان غيمرضها ما يمرضهاش Y لأن donc là les Y ne portent pas la maladie. Donc, تنقول بما أن عندي la maladie il touche aussi bien les filles que les hommes, d'accord? Les filles que les garçons, les hommes que les femmes, il les touche le juge. Donc, là les responsables de la maladie, elle n'est pas portée par Y. سالينا من هذه. نجي la supposition الثانية. حيدنا Y دابا خصني نشوف est-ce qu'elle est portée par X. إلا حيدت Y وحيدت X donc ça y est elle est portée par les autosomes. كيفاش ندير نحيد اكس؟ غادي نمشيو نشوفو هنا عقلتو هنا اللي درت لكم المره اللي فاتت. حنا لقينا بان ريسيسيف شفنا واش ريسيسيف ولا دومنا لقينا بان ريسيسيف غنخدم في هذه البلاصه هذه. الا كان عندي لا ريسيسيف في هذه الحاله هنايا تمشي كنشوف ان فام مالاد. اذا لقيت لا فام مالاد عندها باها صحيح او لا واحد فقط من ولادها صحيح تنقول اني با بورتي باغ اكس الي اوتوزومال. لقيت بان هاد لا فام مالاد ولادها كلهم مرض ضروري اي وحده مريضه لقى ولادها كلهم مرض وبالتالي ضروري الاب ديالها يكون مريض تنقول الي بورتي باغ اكس. نبدا نشوفوا الان هنايا لاحظوا معايا هنا كنمشي قلنا عرفت بان ريسيسيف اذا اوتوماتيكمون غادي نمشي نشوف لا فيميل مالاد لي فام مالاد. عندي هادي كنشوف بان هاد لا في غران 2 3 شنو الي اتانت مي شنو سون بير الي سان. متفقين معايا؟ إذا تنقول بأن l'allèle n'est pas porté par X. Ça va؟ فيما نلقى une femme atteinte le père ديالها sain elle n'est pas porté par X. أو لا une femme atteinte عندها شي ولد صحيح إذا تنقول elle n'est pas porté par X. سالينا donc elle n'est pas porté par Y. قلنا في الأول. دابا عرفنا بأن elle n'est pas porté par X. Oui. Donc conclusion. تنقول بأن l'allèle responsable, le gène responsable de la maladie, il est autosomal. متفقين؟ Bien. Donc, يمكن لي غير واحد المسألة entre parenthèses يمكن لي نزيد نديتايي هذه المسألة قلت بأن il n'est pas porté par X نديتايي أكثر تنقول لا في elle est malade. Donc شنو غيكون لو جينوتيب ديالها؟ غادي يكون الجينوتيب تاع X petit m X petit m لأن قلنا إلي مرض. دونك أوتوماتيكمون إلا إغيتي خدات من عند باها إكس بوتيت إم. دونك هذا 100% خصو يكون عنده إكس بوتيت إم إيكغيك. وبما أن قلنا لا لي ريسبونسابل دو مالادي إلي ريسيسيف دونك هذا الشخص خصو يكون مصاب لأن عنده لا لي ريسيسيف ها هو. وبما أنه سان دونك إني با بورتي باغ إكس. إلا كانت هاد لا مالادي بورتي باغ إكس كيما قلنا هنا هاد لا سيبوزيسيون ديالنا إلي بورتي باغ إكس دونك هادي إكس إم إكس إم. دونك خدات إكس بوتيت إم عند باها وإكس بوتيت إم عند ما. إذا هذا خصو يكون مريض لأن غتكون عنده إكس بوتيت إم إيكغيك. بما أنه سان دونك إني با بورتي باغ إكس. بيان. إذا الآن غادي نشوفوا السؤال الموالي. عرفنا بأن إلي ريسيسيف وعرفنا بأن إني با بورتي باغ إيكغيك وإني با بورتي باغ إكس. السؤال الموالي دوني لي génotypes des individus. D'accord 1 petit 1 grand 2 petit 3 grand 2 petit 4. 1 petit 1 شنو غيكون عنده لو جينوتيب ديالو؟ لو جينوتيب ديالو بما ان عنده بنت مريضه اذا عطاها بيتي تيم لانه مرمزون هنا بغون تيم بيتي تيم. غون تيم لو دومينون بيتي تيم لو ريسيسيف. داكور اذا هذا شنو غيكون عنده؟ الي سان 100% غتكون عنده غون تيم. دونك نمشيو لانديفيدو 1 الي سان. دونك ها هو لانديفيدو 1 كنسميها هكا 1 الي سان. دونك غتكون ما يكونش عنده بيتي تيم سير بيتي تيم غيكون عنده غون تيم. ولكن واش غون تيم sur grand thème ou la grand thème على petit thème؟ لأن دوك جوج سون سان. واش هادي ولا هادي؟ تنشوف لا ديسوندونس ديالو. هذا عطاني البنت مصابة. إذا البنت شنو عندها؟ البنت اللي هي غران 2 3 متأكد بأن بوتي تيم بوتي تيم. إذا خدات بوتي تيم عند باها وبوتي تيم عند ما. إذا هادي خدات بوتي تيم عند باها بوتي تيم عند بوتي تيم عند باها بوتي تيم عند ما. متفقين؟ إذا ما عندها بوتي تيم. دونك لانديفيدي إي عنده بوتي تيم. إذا غادي نحيد هادي. دونك لانديفيدي غران تان راه إلى إيتيروزيغوت عنده غران تيم سير بوتي تيم. سالينا الأولى. نمشيو للحالة الثانية. شمن جينوتيب قال ليا؟ غران 2 3 غران 2 3.
Grand 2 3 باينه قلنا l'allèle responsable de la maladie il est récessif. Grand 2 3 il est atteinte, donc grand 2 3 راه هو il est petit m sur petit m. السليت الثاني. داكور. نمشي للثالث grand 2 4. ها هي grand 2 4. هذا الشخص سليم. متفقين معايا؟ اذا يقدر يدير سليم ديما كنحط بجوج عاد في الوسط ديالي نحطهم grand m اولا grand m petit m. واخ شنو خدا عند الاب ديالو؟ دونك هذا حتى هو grand m petit m، هذا grand m petit m. دونك هنا كاين الحالات بجوج، يقدر يكون grand m على grand m خدا grand m عند الاب grand m عند الام، او يقدر يكون خدا petit m عند الاب grand m عند الام. اذا ماشي مشكل. اذا غندير بالنسبه لانديفيدو اي 4 عندي هاد الحالتين بجوج. فوالا اذا هادو هما لي جينوتيب اللي عندي صافي نحطهم ليها هاك. الا كانوا الحالتين بجوج نكتبهم، كنقول لانديفيدو غران دو 4 عنده هاد لو جينوتيب او بيان هاد لو جينوتيب نكتبهم. نشوفوا السؤال الموالي. calculer la probabilité pour que le fœtus 3 5 soit atteint de cette maladie. هاد السؤال تعطوه بزاف. ها هو عندي 3 5 غران 3 لا جينيراسيون 3 لانديفيدو 5 هو هذا. قالك شنو هي لا probabilité باش انه يكون مصاب. اذا هنا خصني ندير لي شيكي ديال التزاوج ديال لي بارون ديالو. متفقين معايا؟ اذا شنو هما لي شيكي؟ شنو هو لي جينوتيب ديال هذا؟ داكوغ. لو جينوتيب ديال هذا داكوغ شنو غادي يكون؟ الي سان دونك غيكون غران تيم على غران تيم او بيان غران تيم على بوتي تيم. نو غيكون غران تيم على بوتي تيم، ما غيكونش غران تيم على غران تيم. علاش غران تيم على بوتي تيم؟ لان هذا الولد عنده مريض، وهذا 100% خدا بوتي تيم عند هذا وخدا بوتي تيم عند هذا. اذا هاد لي دو بارون بجوجهم غران تيم على بوتي تيم، لان هذا عطى بوتي تيم ديالو لهذا بوتي تيم ديالو. دابا يمكن لي نصاوب لي الشيكي ديالي. لي الشيكي ديالي بكل سهوله غادي نصاوب بهذه الطريقه هذه، اولا نكتبوا لكم هنا. دونك فوالا الاحسن بور غاني دي طون. جيسبيغ بيان يكون واضح هادشي. فوالا عندي لانديفيدو غران دو 6 غران دو 7 ils sont sains. Le phénotype ديالهم هو غران تيم بجوجهم ils sont sains. Le génotype ديالهم grand M sur petit m, grand M sur petit m. تعطوني لي gamètes، donc deux types de gamètes. غيعطيني grand M 50% grand M 50% petit m. كذلك l'autre individu غيعطيني 50% grand M 50% petit m. نمشي نحط لي شيكي ديالي، نحط لي gamètes ديال هاد الانديفيدو هذا هنا، ونحط لي gamètes ديال هاد الانديفيدو هذا هنا. نلاقي نصاوب لي شيكي ديالي ونشوف. اذا عندي هاد الانديفيدو grand M sur grand M sain، grand M sur petit m il est sain، grand M sur petit m il est sain، petit m sur petit m il est malade. Donc la probabilité باش ان هاد الجوج يتزوجوا يعطيوني واحد مريض شنو هي؟ هي لو 1 quart. 3 sur 4 ils sont sains et 1 quart il est malade. Donc la probabilité 25% et 1 quart ou bien 25%. صايي اذا حددنا لا probabilité باش ان هذا يكون مصاب هي لو 1 quart. نمشيو هنا قال لك لو دوكيمون 2 représente le résultat d'électrophorèse de l'ADN, d'accord, de l'ADN chez certains membres de cette famille. Donc خدينا واحد الاشخاص ودرنا لهم الالكتروفوريز، وكما فايت شرحت لكم الالكتروفوريز فايت شرحناها على اساس انها سي لا ميغراسيون دو l'ADN في لو جيل داغاروز، وغتخولنا نعرفوا لو جينوتيب، نعرفوا شكون دومينون شكون ريسيك اكسيتيرا. على اين خداو واحد لي زانديفيدو، خداو لي موليكول دو الدي ان ديالهم داكوغ، وداروا لهم الالكتروفوريز، حصلوا على هاد الوثيقه هادي داكوغ. شنو هي الاضافه؟ قال لك كاين انفورماسيون بوفيفو تيري دو لا فيغور بي. غادي نمشيو دونك حنا خدمنا باردون un accident de travail, je m'excuse. D'accord. Bien. J'espère que ça va tenir le coup d'abord. Bien. إذن شنو قلنا؟ alors quelle information pouvez-vous tirer de la figure؟ نشوفوا عندي هنا عندي 3 individus 1 1 grand 2 4 grand 3 5 متفقين؟ داكور. قال لك بأن الانديفيدو 1 1 هذا عنده لاليل grand M ولاليل petit m. دونك هادو لي زاليل ديالو. وي مزيان، لان حنا اصلا قلنا في الاول الي هيتيروزيغوت، كتبناها قبيله بان هاد الانديفيدو الي هيتيروزيغوت. ها هو غران تيم سور بيتي تيم. اذا هاد لي لاناليز ديال الالكتروفوريز غادا كتماشى مع داكشي اللي قلنا. نشوفوا غران 2 4 غران 2 4. اذا هاد الشخص هذا غران 2 4 شنو عنده؟ عنده كل لاليل ام، ما عندوش لاليل بيتي تيم. هاكاك عنده غير لاليل غران تيم، ما عندوش لاليل بيتي تيم. نشوفوا حنا غران 2 4 شنو قلنا ليه فاش خرجنا لو جينوتيب ديالو. غران 2 4
قبيله فاش حددنا لي جينوتيب قلنا لو جينوتيب ديالي اما غران ام سير غران ام او بيان غران ام سير بوتيت ام. داكوغ. الالكتروفوريز الان بينات لي بان هذاك لانديفيدي عنده غير لاليل غران ام ما عندوش لاليل بوتيت ام. بون اذا هاد الالكتروفوريز شنو خولات ليا؟ خولات ليا نعرف بان لانديفيدي دو 4 il est homozygote il n'est pas hétérozygote. هذا هو لو جينوتيب ديالو الحقيقي، لان ساعدتني لان كان عندي شك في الاول ما يمكنش نعرف، بينما الان بالالكتروفوريز خولات لي نعرف لو جينوتيب ديال لانديفيدي دو 4. داكوغ. وقال لك دونك انا 3 5 شنو عندي 3 5 قال لك 3 5 شنو عنده لي دو زاليل لو دومينون اي عنده لاليل غران تيم لاليل بوتي تيم. دونك هاد الحامل اللي باقي ما تزادش اللي كانوا لنا قبل شنو لا بروبابيليتي يكون مريض قلنا لهم ان كار، دابا حنا غنعرفوا احنا ملي شفنا لي زاليل ديالو راه عنده غران تيم وعنده بوتي تيم. دونك غادي يكون سان بما ان غران تيم سير بوتي تيم، دونك هاد السيد غادي يكون سان بان هاد الحامل غادي يكون سان، وبان هذاك لو جينوتيب ديال الانديفيدو دو 4 راه غيكون غران تيم سير غران تيم ماشي غران تيم سير بوتي تيم. هي بيناتها اللي عنده كل لاليل غران تيم. داكوغ. وبان هاد لانديفيدو 1 الي غران تيم عنده لاليل غران تيم لاليل بوتي تيم، دونك الي غران تيم سير بوتي تيم. وهادشي كيأكد داكشي اللي كتبنا قبيله. صافي ساليت. كاين انفورماسيون بوفو تيغي دو لا فيغور بي؟ اهم انفورماسيون هنايا هو ان هذا اون فا روتينير جوست ان سول جينوتيب، يعني قبيله حطينا لي دو، وبان هذا راه غادي يكون سان على حقاش الى ايتيروزيغوت. هاكا كيفاش كنتعامل مع التمرين. دونك هذا هو التمرين الاول. شفنا فيه لو كا ديال ان لاليل الي ريسيسيف الي بورتي بار لي زوتوزوم. شفنا كيفاش الطريقه ديال العمل. في الاول كنشوف دومينو ريسيسيف، شفنا كيفاش كنشوفوا دومينو ولا ريسيسيف باش نعرفوا واش لي او سكس ولا لا. تنقول بان الي بورتي بار ايغريك مثلا، اون سيبوز كي لي بورتي بار ايغريك ومن بعد كيتبين لي اني با بورتي بار ايغريك. عاوتاني جو سيبوز بان بورتي بار اكس ومن بعد كيتبين لي اني با بورتي بار اكس، انطلاقا من هاد المعلومات اللي عطيتكم في هذه الوثيقه هذه. دونك بهذه الطريقه كيفاش نتعاملوا مع التمرين. ودائما الله يرضي عليكم فيما نبغي نحدد شي جينوتيب الله يرضي عليكم ملي نقول لك عطيني شي جينوتيب ديال شي انديفيدي مثلا غران دو 2 ما بقاش نشوف غير الابناء ديالو، غنشوف الابناء ديالو غادي نقول دونك مثلا هذا غران دو 2 غادي نقول الابناء ديالو كلهم صحاح، اذا هذا غران تايم سير غران تايم. لا داكور. دائما نشوف الابناء ديالو ونشوف الاباء ديالو، راه يقدروا الاباء ديالو يكونوا عاطينو بوتي تايم. داكور. ما بقاش نشوف غير الابناء ديالو كذلك نشوف الاباء ديالو. ومع التمارين ان شاء الله غنكتشفوا هادشي. اذا انا واقيلا طولت، كنت عاود ندير دو فيديو، كنت ندير واحد خاص بلاليل ريسيسيف اوتوزومال ولا دومينون اوتوزومال، ولكن بور نو با باش ما نشدكمش بزاف سي ديجا 17 ولا 18 مينيت بركه. دونك ان شاء الله الفيديو المقبل ان شاء الله نديرو على إلا كان لا ريسبونسابل لا مالادي دومينون اي اوتوزومال. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوناش من الدعاء الله يرضي عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته.